هاي اولا. وثانيا السكريات، وهاي مهم، يعني حلويات بعد ماكو. شنو؟ عدل عزاني، حلاوة ماكو؟ يعني شلون راح اعيش اذا حلاوة ماكو ودهنيات ماكو؟ نظيمة، مو الدكتور كلها حكاها قدامك وانت ساكتة بس تهزين براسك. هسه طلعتي شطارتك علي وقمت تحكين. اسمعين زين، اذا تريدين تصيرين زينة لازم ما تاكلين لا دهن ولا حلاوة. هاي شنو؟ اكل. شنو ما شايف هاي شنو؟ تسأل هذا شنو؟ اكل. 4 كوبايات؟ رجب، سلك. هو الطبيب مو قال لا حلاوة ولا دهن؟ اي بس مو 4 كوبايات يا نظيمة. عبي رجب، انت ليش ما تخاف من الله؟ هيك روحي مدوسة من الجوع، انا من البارحة ما اكلت. حباب حياتي خليني اكل. صدق لو قال ابو معيوف. ايش قال؟ قال مرتك ماخذه كل عافيتك. او ابو معيوف شنو من شنو؟ من عابك حلقة، مرتك ماخذه كل عافيتك. اصلا انا من وراك عافيتي راحت. ها انحرمت من الاكل. اقول لك رجب، خاف هذا الطبيب ما يفتهم. ما يفتهم؟ افهم مني ومنك. اسمعيني زين، اذا تريدين تصيرين زينة لازم تطبقين تعليمات الطبيب، والا ترى بيتنا راح ينهجم من ورا بطنك. انت ما تقول لي شكو شاد قريتك ويا بطني، ما تاكل منو لازمك؟ صدق لو قال ابو المثل. ايش قال؟ واحد شايل لحيته والثاني مبتلي بيها.